انت دور تشوف لي الصابليط كي داير. ويلي ويلي، يا سلام، واحد ال view كي دايره، ما يمكنش. شوف شوف شوف، احنا دابا قاطعين من بلاصة لبلاصه، الله يجعل الهربه. اليوم صباح جديد في جزيرة برهانتيان، غنضربوا هاد الفطور هذا عاوتاني، nasi goreng seafood، mango juice، الدراري كذلك مع هاد ال view هذا، يا سلام. I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I was a real wonder, then I could save me from turning around, lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real. Yo، صباح الخير عليكم. اليوم اليوم الخامس في جزيرة برهانتيان. شوفوا الديكور كي داير، شوفوا المنظر كي داير. اليوم غادي نمشيو لواحد البحر جديد غادي نكتشفوه، خليكم معنا وكملوا الفيديو حتى الاخر باش تكتشفوا الاجواء، باش تكتشفوا هذا البحر هذا اللي هو الصابليت. الصابليت، ومن بعد غندوزو للنحله beach. بعدو منا الدراري اصاحبي. وحنا دابا طالعين شادين الطريق، غنضربوا هاد ال randonnée وغادي نمشيو للبحر سميتو امين؟ Romantic Beach. Romantic Beach سميتو عثمان. Romantic Beach. احنا غاديين شادين الطريق، اجواء غابويه نتوما كتشوفوا معنا داكشي، يا سلام. Or this way. حنا شادين الطريق كنتخشاو وسط الشجر، لا مع الظل، داكشي يا سلام، كنعيشوا الحياه. عرفتي راه واحد الشمس هنايا كاينه، راه ما يمكنش. احنا وصلنا لذاك ال resort اللي الفوق، هذا هو ال resort اللي شاد الجزيرة واللي كيزود هذا الطاقة الكهربائيه. شوف قداش هما هذوك les photovoltaïques، الالواح الشمسية ديال الطاقة الكهربائيه. شي ناض، يا سلام، ال resort كبير. قلبنا الطريق، كنصحابو راسنا هذه هي الطريق، ساعة الطريق déjà جينا من البارح، ولكن زدنا من واحد ال point اخر. شو اللعيبات اللي ورايا؟ شي يا سلام. هنا كيقول لك دخل تاكل العصا، دخل تشمشط. حنا دابا وصلنا ل coin اخر، هذاك ال resort ما خرجناش، رجعنا لهاد ال coin هذا. انا نوري لكم، ها هو، وغادي نقلبوا الطريق باش نشوفوا الطريق ديال ال Romantic Beach. الطريق باينة غتخرجنا لواحد البنغالوات شفناهم Google Maps. هنايا غادي ندخلوا من هنا ونشوفوا واش كاين شي خرجه اخرى للبحر من الليل، ونشوفوا plan. وانتم غاديين معنا كتستمتعوا معنا بالاجواء. ترى الطريق هادي على، شوفوا فين مخشيين، شوفوا فين مخشيين، وسط غابه وسط الشجر، داكشي علام. دراري كاين الطريق، الدراري متبعين Google Maps، حنا غاديين شادين. شوفوا منين كندوزو، شوفوا الهيت كي داير. حنا قربنا شوية، بدات كتبان الملامح ديال البحر. حنا غاديين شوفوا الاجواء كي دايرة، بدا كيبان لينا بعد البحر، يا سلام. نشوفوا فين خرجنا. علامتي، واو واو، واحد ال view كي دايرة، شنو يمكن تشوف. اكتشفنا view point واعر ما يمكنش. احسن لينا من البحر. احنا دابا لقينا واحد الدروج في هذا ال coin كيهبطوا للبحر. من بعد ما شفنا هذيك ال view point، صراحة كتساهل والله حتى plan ناضي. دير ما شنو طالب فيه هنا، النمل واللعيبات. ها وجد راسك، الناموس والتويشيات اغوغو. ها هي طريق privée ديال هاد ال resort اللي كاين هنايا. حنا هضرنا ليها من اللور، حنا هابطين دابا للبحر. يا سلام، احنا وصلنا البحر. عرفتوا المنظر كي داير؟ كي داير انا؟ يا سلام. نوريوهم. مسلم. وريهم. انت دور تشوف لي الصابليت كي داير. ويلي ويلي. شا. شوفوا لي المنظر كي داير غير من هنا، باقي ما نزلناش. ما يمكنش. صافي صافي. احنا وصلنا البلاج، ما يمكنش، ما يمكنش على بلاج كي دايرة. واو واو، يا سلام. باش عرفتوا على بلاج كي داير، هذا هو اللي سميتو Romantic Beach، Romantic Beach. ما يمكنش، واعر بزاف. حتى هو فيه هذاك ال plan ديال الحجر. واو على منظر كي داير، مياه صافية باينة ديال snorkeling. جبنا معنا الماسك، داكشي راه يا سلام. هذا البحر هذا سميتو Romantic Beach، يلا جينا ليه Romantic Beach. ها انتم شوفوا هذا الهيت هذا علام بحال الهيت ديال ال Vikings، لقيناه في البحر الاول. ها هو كاين هنا وكاين في بزاف ديال البلايص هنا. هنا البحر كامل عامر بالتويشيات هذا، صارعين واحد الديكور هنايا خطير، مخيبينها بهاد القراعي هذا. ما عرفتش واش style ولا ما عرفتش شنو هو الهيت هذا، ولكن هنايا هاد اللعيبات راه عالم. شنو هي اللعيبة هادي؟ ترى هيت في شكال، ولكن راه عرفتو على بحر كي داير. باش عرفتو على بحر كي داير راه ما يمكنش. يا سلام، بحر خطير كتوصل ليه من الغابة ولا بحال هاد السواعد هادو 20 عشمان جاو في ال bateau، داروا واحد ال boat tour وجاو ليه. ولكن حنايا راك عارفين ضروري randonnée خفيفه، randonnée نقية وسط الغابه، مغامرات. دبرنا في واحد ال view point خطيرة. يا سلام، عرفتي اجواء هنايا واعرة. ضربنا واحد ال séance ديال snorkeling، واحد ال séance ديال snorkeling، يا سلام. داكشي فابور، ما كاين لا ضرب tour لا والو. واخا حنا ضربنا tour ديال snorkeling تيديك لواحد البلايص اخرين من غير هادو في ال Big Island، Turtle Beach واللعيبات. شفنا ال baby shark، خلقناها خلقناها. جزيرة واعره. dommage باقي لينا هذا النهار هذا، هذا النهار هذا وغنتحركوا غدا نمشيو ل Cameron Highland. يا سلام، انا نضرب لكم شي cinématique. هاد ال coin هذا خصو شي cinématique مليحة. Double ecstasy. Double ecstasy. Double ecstasy. وضروري كالعادة تبقى هنايا باش تشوف الغروب. غروب ما يمكنش. اليوم بقينا كنعومو بزاف، عينا داكشي ناضي، داكشي يا سلام ما يمكنش. احنا دابا قاطعين من بلاصة لبلاصه، الله يجعل الهربه. طلعنا من لهيها جايين هنايا باش نمشيو لواحد البحر، باش نقطعوا لواحد ال coin باش نمشيو للبحر ديالنا، حيت جاتنا الغابة risquée شوية، يقدر يخرج لنا شي لعيبة وما خلاناش واحد ال sécurité. صراحة كنا باغيين نمشيو، حنا عطاش بغينا نمشيو وما خلاناش ال sécurité. ايوا هادشي اللي كاين، احنا غاديين شادين الطريق. احنا قاطعين دابا في الصخر العالمية. Yo، شوفوا الهيت كي داير. هو امين غادي، ها حنا غاديين. العالميه، العالميه، يا سلام. دازت سالكه، مشينا وجينا بالسلامه. يا سلام. احنا غنمشيو دابا، صافي وصلنا لهنايا. من هنا كاين l'accès البحر ديالنا، وهادشي اللي كاين. هذا هو الفيديو ديالنا، راك درت الختام ديالو في Romantic Beach، ولكن ما كتبش، غنختمو هنايا. خليو j'aime، commentaire، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم اللي باغيين يجيو لهاد الجزيرة اللي سميتها برهانتيان بماليزيا. خليكم تشوفوا في الفيديو الجاي. رك تشاو.